إخواني أخواتي متابعي قناة دلتا انفو، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على قناتكم اللي غنتواصلوا فيه الشروحات ديالنا على برنامج اكسل من بعد مجموعة ديال الفيديوهات اللي حاولنا نشرحوا فيها انطلاقا من الصفر. يعني جميع المبتدئين يمكن لهم يستافدوا من هذه الدروس. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا البارتي 5 fonction recherche et référence. غنشوفوا la fonction choisir, la fonction recherche V et la fonction recherche H. Les utilisations, كنكتبوا égal la fonction choisir, numéro, la valeur si1, point virgule, la valeur si2, etc. Par exemple, عندنا واحد لا طابل فيه الكود ديزينياسيون و البي يو. كل كود عنده واحد البي يو. باغ اكزومبل عندنا كود رقم 1 عنده البي يو 50. يعني حنا كل كود خصو ياخد البي يو اللي عنده. غنستعملو لا فونكسيون شوازير. غنكتبو ايغال، غنجيو هنا نختارو لا فونكسيون شوازير. بالنسبه لو نون اندكس يعني النيميرو اللي غنختارو اللي هو الكود رقم 1. لي فالور غنحاولوا نكتبوا هاد لي فالور كاملين اللي عندنا 50. لا فالور الثانيه تيغي، الثالثه 30. وحنا ماشيين بهاد الطريقه. تيغي لا فالور 5، لا فالور 6 عندنا 10، اما لا فالور 7 عندنا 120. ونكليكي على بوطون اوكي. ساكادو خدا رقم 50. نحاول نجليسي، يعني كل كود عنده واحد الثمن. يعني الكود رقم 1 50، كود رقم 2 تيغي، كود رقم 3 30 etc. Fonction recherche V. La fonction recherche V recherche une valeur dans la première colonne d'un tableau, puis renvoie la valeur d'une cellule qui se situe sur la même ligne que la valeur recherchée. Utilisation, كنكتبو égal, كتبو la fonction recherche V, recherche la valeur اللي غنريشيرشيو عليها، كنكتبو point virgule، كنسيليكسيوني طابلو، كنكتبو point virgule وكنختارو النيميرو ديال الكولون point virgule et le type. Par exemple عندنا واحد طابلو فيه لي دوسي، نيميرو لي دوسي، عندنا الفيل et les points. بغينا نغوشيرشيو على دوسي A2 يافيشي الفيل et les points. غنستعملو لا فونكسيون recherche V. بالنسبه للطريقه كنكتبو égal recherche V. La valeur cherchée هو dossier A2. كتبو point virgule tableau ولا table matrice، كنسيليكسيوني هاد لا table point virgule le nom index colonne. غنشوفو هاد الفيل في اين نيميرو الكولون. عندنا dossier في لا كولون 1، فيل في لا كولون 2. اذا النيميرو هو 2. point virgule غنسيليكسيوني fond ونكليكي على entrée. لو دوسي A2 فيل مكناس. نمشيو نتاكدوا ان الدوسي A2 فيل مكناس. دابا غنشوفوا لي بوين.
بنفس الطريقة égal recherche V, la valeur cherchée هو le dossier A2, point virgule table matrice sélectionner la table, point virgule le nom index colonne يعني هاد البوان في إنا كولون عندنا الدوسي في الكولون 1 فيل في الكولون 2 أما لي بوان في الكولون 3 إذا غنكتبو نيميرو 3 بوان فيرغول نكليكي على فو اناليزي عندنا هاد الرقم نفسه حصلنا على نفس الرقم كما كتلاحظوا. Fonction recherche hash. La fonction recherche hash recherche une valeur dans la première ligne d'un tableau, puis renvoie la valeur d'une cellule qui se situe dans la même colonne que la valeur recherchée. كنكتبو égal recherche V, la valeur recherchée, point virgule sélectionner tableau, point virgule numéro de ligne, point virgule et type. كما كتلاحظوا نفس ليكزامبل ديال فونكسيون ريشيرش في غير هو مكتوب الدوسي والفيل والبوان في لي لين ماشي في لي كولون بحال لا فونكسيون ريشيرش في يعني الدوسي هنا مكتوب في الكولون اما في ليكزامبل ديال ريشيرش هاش الدوسي والفيل والبوان مكتوب في لي لين. غنغوشيرشي على الدوسي A2 afficher le ville ou les points. La méthode غنكتبو égal la fonction recherche hash, la valeur cherchée هو le dossier A2 يعني غنكليكي على هاد A2 point virgule tableau غنسيليكسيوني la table غنكتبو point virgule le nom index ligne هاد الفيل غنشوفوه في إنا لين عندنا الدوسي في لا لين 1 والفيل في لا لين 2 إذا غنكتبو نيميرو 2 point virgule نكليكي على فو اناليزي يعطينا مكناس يعني لو دوسي A2 فيل مكناس. غنشوفو لي بوين بنفس الطريقة égal recherche hash, la valeur cherchée هو لو دوسي A2 يعني غنحاول نكليكي على A2 point virgule غنسيليكسيوني لا طابل غنكتبو point virgule le nom index ligne هاد البوين جاي في لا لين 3 لأن الدوسي في لا لين 1 فيل لا لين 2 والبوين في لا لين 3 نكتبو نيميرو 3 point virgule ونكليكي على فو انتري حصلنا على نفس الرقم. إذن إخواني الكرام كنتمنى هذا الفيديو يفيدكم. شكرا جزيلا إلى فيديو قادم بحول الله. suite partie 5. Fonction recherche et référence, la fonction index, la fonction équive et la fonction index plus équive.